السلام عليكم تلاميذ التلميذات طلبة الطالبات مرحبا بكم votre chaîne Success Tricks qui est dédiée spécialement pour des astuces efficaces pour résoudre la plupart des exercices بالنسبة للناس ديال الباك بالنسبة للناس ديال اليونيفرسيتي وحتى les élèves ingénieurs en génie civil. Donc l'idée ديال هذه القناة هو تبسيط بشكل جيد لي ميثود اللي يقدروا يكونوا بديهيين عند البعض ولكن راهم مهمين عند بعض الآخر باش يستوعبوا مزيان les exercices ديالهم. Alors اليوم غادي نبداو بأول exercice de maths عندنا في la série préparation de bac ديال chapitre les limites. So restez avec moi, soyez prêts et let's go. إذا نبداو إن شاء الله بلا première limite اللي هي limite de x tend vers 0 ديال x plus 1 le tout en racine moins 1 sur tangente de x. أول حاجة خصني نعرف في هاد لا ليميت هادي هي واش إلي اون ليميت ديفيني أو لا déterminée. يعني غادي نعوض ال x je vais le remplacer par 0 donc 0 plus 1 moins 1 هي 0 و tangente de x أو لا tangente de 0 كتساوي 0 0 sur 0 كتعطيني une forme indéterminée. Ce qui fait خاصني نخرج لا ليميت ديالي وندير ليميت de x tend vers 0 هاد لا فونكسيون. لا première chose هي عندي هاد لا فونكسيون هادي طونجونت دو اكس وكنعرفوا باللي كاينه واحد لا ليميت اللي هي ليميت دو اكس اونفير 0 ديال طونجونت دو اكس سور اكس كتساوي 1. احنا غادي نتفكوا من هاد الطونجونت. قال لنا لا راسين حتى هي خصنا نتفكوا منها. دونك كيفاش غادي ندير؟ غادي نحاول نهز هاد لا راسين كامله هاد راسين دو اكس بلس 1 موان 1 ونضربها في راسين دو اكس بلس 1 بلس 1. دونك غادي ندير ليميت دو اكس اونفير 0 ديال racine de x plus 1 moins 1 اللي هي هادي نضربها في racine de x plus 1 plus 1 et bien sûr ضربتها من الفوق خصني نضربها لتحت donc tangente de x fois racine de x plus 1 plus 1 هاد لا فورمول هادي كتعطيني ديريكتومون هاد لا بارتي au carré moins هاد لا بارتي au carré donc a moins b fois a plus b هي a au carré moins b au carré donc كتعطيني limite de x tend vers 0 ديال x plus 1 يعني هادي au carré هي x plus 1 moins 1 au carré اللي هي 1 sur bien sûr tangente ديال x fois racine plus 1 plus 1 واحد مشات مع واحد بقات لي limite ديال x tend vers 0 ديال x tangente de x fois 1 sur la racine ديال x plus 1 plus 1 شنو كنا قلنا ليميت ديال x طون فيغ 0 ديال طونجونت دو x سور x هي 1 دونك نقدروا نقلبوها تقدر تكون لي عندي ليميت دو x طون فيغ 0 ديال x طونجونت دو x هي 1 دونك هاد لا بارتي كتساوي 1 هنا نقدر نعوض x ب 0 دونك 1 سور 0 بلس 1 بلس 1 اللي هي غادي تولي عندي جوج هاد لا بارتي كامله غادي تعطيني 1 سور 2 اي دونك لا ليميت كتساوي 1 فوا 1 سور 2 هي 1 سور 2 ندوزو مانتنون لا دوزيام ليميت اللي هي ليميت de x tend vers 3 ديال x au carré plus x moins 12 sur x moins 3. La première chose خاصنا نعوضو x ب 3 باش نشوفو واش عندنا une forme déterminée ولا indéterminée. Donc 9 زائد 3 هي 12 12 ناقص 12 هي 0 وهنا عندي 3 ناقص 3 هي 0 0 sur 0 c'est une forme indéterminée. دونك شنو هو بعدا اول حاجه الا عوضت x ب 3 غتعطيني 3 ناقص 3 اللي هي 0 دونك هذا هو اللي داير ليا المشكل اوكي من هاد لابارتي الفوقانيه خاصني نخرج x ناقص 3 دونك كنحاول ندير اون فاكتوريزاسيون ولا تعميل باش نخرج واحد x موان 3 من هاد لابارتي هادي اوكي دونك الا جيت لهنا درت ليميت دو x طون فيغ 3 ديال x بلس x هنا خصني نخرج 3 هي 4 في 3 على x sur 3 خرجت لي 3 هنا وخرجت لي 4 هنا دونك سورمون فهاد لابارتي هادي خصني نخرج حتى هنايا خصني نخرج 4 باش نقدر نعمل عندي اون فونكسيون بولينوميال بحال هكذا عندي لتحت x موان 3 بغيت نخرج x موان 3 من الفوق باش نقدر نختزل بها الا بغيت نخرج x موان 3 الفوق خصني بعدا اول حاجه نخرج 3 من هاد لابارتي لقيت 3 هنا في 12 12 هي 4 في 3 ملي لقيت فيها 12 لقيت فيها 4 في 3 صافي دير 4 خصني نخرجها حتى من هاد لابارتي اللي شايطه هنا دونك شنو كتعني غنمشي ليميت دو x طون فيغ 3 ديال x كاري ماشي مشكل هاد x كاري هنا خصني نخرج 4 يعني بلس 4 x موان
3x. 4x moins 3x, ça y est x. Moins 4 fois 3 sur x moins 3. هنا نقدر نعمل. Donc غادي تعطيني limite de x tend vers 3. نعمل par exemple ب3 هنايا ونعمل بx هنا. Donc x facteur de x plus 4. اوكي عندي موان هنا ندير موان نعمل ب3 اللي هي x plus 4. دونك عملت هنا ب x عطاتني x فاكتور دو x plus 4 x كاري 4x موان هنا عملت ب3 دونك 3x موان 3 fois 4 sur x moins 3 limite de x tend vers 3. هنا عندي x plus 4x plus 4 donc on peut factoriser حتى ب x plus 4 donc x plus 4 facteur de quoi de x moins 3 sur x moins 3. Maintenant je peux me débarrasser de x moins 3. La limite de x tend vers 3 ديال ديال x plus 4. هنا il suffit de remplacer x par 3. Il y a 3 plus 4 il y a 7. نبدا بtroisième limite اللي هي limite de x tend vers 1 de sinus pi fois x sur x moins 1. هنا شنو عندي في هاد لا ليميت عندي سينوس دونك خصني نتفكر بلي كاينه واحد لا ليميت ديال سينوس دونك ليميت دو x tend vers 0 de sinus x sur x كتساوي 1 دونك اول حاجه فهاد لا ليميت اللي خصنا نقلبوا عليها هي خصها تكون عندي x tend vers 0 ومن هنا بلوتو عندي x tend vers 1. ثاني حاجه خصني نقلب على سينوس دو x sur x او لا سينوس دو a sur a او لا سينوس دو h sur h. هنا عندي سينوس دو بي x sur x moins 1. هنا نقدر ندير واحد لا ميثود ديال شونجمون دو فاريابل دونك ناخذ واحد grand A كيساوي ليا x moins 1. اوكي غادي ناخذ هاد x moins 1 نعوضو ب grand A. Ça veut dire que x égale à quoi égale à a plus 1. وإلا كانت x tend vers 1 x نعوضها ب 1 a tend vers 0. إلا كانت x tend vers 1 a il tend vers 0. Donc maintenant je peux remplacer x moins 1 par a ou je peux remplacer x a plus 1. Donc limite de a tend vers 0 ديال sinus pi a plus 1 sur a égale limite ديال a tend vers 0 de sinus de pi a plus pi sur 1. Sinus pi a plus pi كتساوي moins sinus pi a. هذه c'est une règle ديال fonction trigonométrique. إلا بغيتو نورمالمون كنجبدوها من لو سيركل تريغونومتريك. إلا بغيتو نديرو اون فيديو خاصه غير بلو سيركل تريغونومتريك نديروه غادي يسهل عليكم بزاف لو كالكول. كاع لي فورمول ديال سينوس وكوسينوس كنقدروا نجبدوهم غير من لو سيركل تريغونومتريك. دونك قلنا سينوس ديال بي بلس تيتا غنسميوها دي تيتا هي موان سينوس ديال تيتا هي موان سينوس بي سور بي فوا ا. دونك ليميت دو ا تون فير 0 ديال موان سينوس بي ا sur A. هنا مازال ما لقيتش سينوس دو x sur x. انا لقيت سينوس دو x ولكن هنا خصها تكون عندي بي باش تكون بحال باش يكون هاد لابارتي هادي بحال هاد لابارتي. دونك غنضرب في بي لتحت وغنضرب في بي الفوق. اوكي دونك شنو قلنا ليميت دو a tend vers 0 ديال هاد لابارتي هادي سينوس بي a sur بي a هي 1. دونك 1 fois moins pi هي moins pi. دونك هادي هي notre limite.